بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: مثل الذي يقرأ القرآن وهو حافظ له مع السفرة الكرام البررة، ومثل الذي يقرأ وهو يتعاهده وهو عليه شديد فله أجران. رواه البخاري. يقول الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم: مثل الذي يقرأ القرآن وهو حافظ له. الذي يقرأ القرآن ويكون حافظا لكتاب الله تعالى، فهذا يكون مع السفرة الكرام البررة، مع الملائكة المكرمين المطيعين لله تعالى. ومثل الذي يقرأ وهو يتعاهده، الذي يقرأ القرآن وهو يراجعه يتعاهده بمعنى يكرره مرة بعد أخرى لئلا ينسى، وهو عليه شديد. هذا القرآن وهذا التعاهد يكون صعبا عليه لضعف حفظه لكتاب الله تعالى، ولكن مع ذلك يحاول ألا ينسى ما حفظه من القرآن، فهذا الشخص له أجران. الله تعالى يعطيه أجر قراءته للقرآن الكريم وأجر تحمله المصاعب والشدائد في حفظ كلام الله تعالى وتعاهده. فكأن الحافظ يحشر مع الملائكة المكرمين المطيعين، وهذا لا شك أنه فضل كبير. فكذلكم ذلك الطالب وذلك الحافظ الذي يردد القرآن لئلا ينساه، ولكن في نفس الوقت هذا القرآن يكون شديد عليه ثقيل عليه، بحيث لا يكون متقنا لهذا الكتاب، ومع ذلك هو لا يترك المحاولة، فهذا الشخص له أجران. رواه الإمام البخاري رحمه الله تعالى.